مجدي مول. هاي الأجواء جدا خرافية. هذا هو جراند مجدي مول. هذه هي شجرة الكريسماس، شجرة الميلاد. وهناك موجودة النافورات، راح نروح نصورهن عن قرب. طبعا هنا ما يخلونا نصور، فمصور بالموبايل، كاميرتي جيبي. هذا مجدي مول، أول ما تدخل موجودة هذه. فاجئة حلوة. شوفوا لاين النافورات من فوق، وسأنزل أصورها من جوا. هذا طابق المطاعم، فراح ننزل جوا ونشوف مجدي مول. ايفون 15 برو ماكس، لا بس ايفون 15 ما مكتوب برو ماكس. هاي صوندا لو بوري. هاي نافورة من فوق، شلال تنزل هي. هاي النافورات الموجودة بساحة جراند مجدي مول. هذا جراج السيارات وهذا المول. مثل ما قلت لكم ما جاي اقدر اصور بالكاميرا مالتي، جاي اصور بالموبايل، وكل شوية بنشوف واحد اسد التصوير او اقطع التصوير. بس هاي النافورات شكلهن كلش حلو. شنو رايكم بالمكان وكم واحد جاي هنا؟ اللي جاي بهذا المكان بأربيل يكتب لي رأيه بالتعليقات. انا عن نفسي اشوف المكان كلش حلو ويستاهل واحد يزوره.